Alors, juste pour avoir une idée de le déroulement de la conférence, je vais vous expliquer comment elle va être organisée. Donc, premièrement, je vais faire une présentation générale dans laquelle je vais vous donner comme information les différents cycles d'ingénieur اللي تقدروا ديروا après votre diplôme Bac plus 2. وغادي نشوفوا شنو هما les seuils ou les conditions d'accès à les cycles d'ingénieur. Bien sûr, على حسب le diplôme ديالكم. Et après, غادي نهضروا على l'ENSET Mohammedia en particulier. C'est-à-dire غنشوفوا كاع لي فيليير دانجينيور اللي كاينين في لانسيت محمديه اي غادي نشوفوا شنو هما لي ماتيير دو كونكور اللي خاصكم تبريباريو pour accéder لهاد لي فيليير دانجينيور. Et à la fin, on partage معكم un drive qui contient un ensemble des anciens concours de plusieurs écoles d'ingénieurs et des facultés de sciences et techniques qui vont vraiment vous aider dans votre préparation. Et ensuite, nous aurons des élèves ingénieurs qui vont intervenir pour partager avec vous leur parcours universitaire. Et je suis sûre que ça va vous inspirer, vous donner le courage à redoubler les efforts d'Yelkom, la préparation. Et Inch'Allah, vous arrivez à réussir les concours les Rakumbari. Est-ce que vous arrivez à m'entendre? La voix, elle est claire? Oui, oui. D'accord, c'est bon. Alors, pour ne pas oublier, je tiens à remercier nos encadrantes, Madame Ahriz et Madame Ben Moussa, parce que ce sujet, c'était leur proposition et nous avons vraiment l'apprécié. Parce que nous avons des élèves ingénieurs, des étudiants de Bac plus 2 ou la même expérience وكنا كنحتاجوا لشي كونفيرونس ولا شي حد اللي يعطينا دي زانفورماسيون على لي سيكل وفريمون ما كناش كنلقاو دونك كنا كنسولوا الناس اللي سبقونا ولكن ما تلقاوش كاع لي زانفورماسيون اي داكشي علاش حنا اختارينا هاد لو سوجي وكنتمناو يبداو يداروا بحال هاد لي كونفيرونس وهاد لي انيشيتيف ان شاء الله. حمزه, est-ce que vous avez lancé l'enregistrement ou pas encore? Pas encore, غادي نبدي دابا. D'accord, lancez avec. C'est bon? Comme ça, tu as lancé l'enregistrement? Oui, c'est bon, non, c'est tout. D'accord, واحد شويه وغادي نبداو لا بريزونطاسيون اللي كنا غنديرو في الاول. المهم pour le plan première partie غادي ندير واحد بريزونطاسيون غادي تقدمها أميمة محجب ومن بعد غادي نهضروا مع لي زانترفونون ديالنا ومن بعد غادي نخليوكم نطرحوا دي كيسيون إلا بغيتو. دابا غادي نكومونسيو إن شاء الله. هذا هو لو بلان اللي دايرين غتكون اون بريزونطاسيون في الاول باش نعطيوكم كاع لي زانفورماسيون كو vous avez besoin على لي سيكل دانجينيور. يعني مثلا انت باك بلس 2 عندك ان ديبلوم غادي نوريك كاع لي زيكول اللي تقدر تدفع لهم وغنشوفوا شنو هما لي سوي ولي كونديسيون داكسي لهاد لي حسب الدبلوم ديالكم. اللي عنده دي يو تي بي تي اس دي تي اس تقريبا راهم لي ميم كونديسيون واللي عندهم دو غودس عاوتاني لي ميم كونديسيون. غنشوفوا هادشي كامل. نهضروا على لانسيت محمديه ان بارتيكولي لحقاش جو تروف باللي في لي جروب فيسبوك يعني كنلقى دي كيسيون بزاف على لانسيت محمديه يعني بزاف اللي هما انتريسي فيها دي فيليير ديفيرونت وفيها دي فيليير فريمون لي مزيانين
وحتى لي كونديسيون ديالها زعما على بورتي. وصافي في الاخر غنبارطاجيو معكم واحد الدرايف اللي فيه بزاف ديال لي كونكور. دونك ريستي كونيكتي باش تبروفيتيو من هادشي كامل ان شاء الله. وي حتى حنايا كنتمنوا ان شاء الله تبروفيتيو لو ماكسيموم. نص داكشي علاش حسينا بلا فالور ديال هاد لو سوجي بزاف، باسكو لورينتاسيون شي حاجه لي تري امبورطونط في لو باركور يونيفرسيتير ديالنا، وداكشي علاش ان شاء الله كنتمناو من بعد يبقاو يداروا بحال هاد لي كونفيرونس. بوركوا با نتوما فاش تكملوا في شي سيكل دانجينيور ولا في اون ايكول كيف ما كانت، ان شاء الله توليو حتى نتوما تفكروا في الناس اللي راهم باك بلس 2 وديروا لهم دي كونفيرونس. بوركوا با تمشيو لعندهم لي زيكول سوبيريور وديروا معاهم دي جورني وتشرحوا لهم حتى نتوما فاش تفهموا ان شاء الله. هذا هو لو بيت ديالنا من هاد لا كونفيرونس. Alors, had le projet ou bien had la conférence كانت comme un projet personnel اللي درناه في لانسيت محمدية أنا ومي كاماراد مي كاماراد بربعة اللي كتشوفوا هنايا في هاد لاباج دو غارد. دونك سيتي ان بروجي بيرسونيل رياليزينا يعني في لانسيت محمدية. Et avant de commencer غادي نبريزونتي راسي ونبريزونتي ليكيب ديالي باش من بعد تعرفوا شنو فين راحنا مكملين، ولا بغيتو تبروبوزيو علينا دي كيسيون ولا تسولوا على هاد لي فيليير اللي حنا دايرين ولا شي حاجه، n'hésitez pas. Alors représenter rassi en premier. Donc je suis Oumaima Mhijeb, j'ai 20 ans, j'ai un DUT en génie informatique à l'ESTM CNES et maintenant je suis une élève ingénieure à l'Institut Mohammedia. Et comme vous voyez, la filière c'est l'ingénierie informatique, big data et cloud computing. Et c'est la même chose pour mon collègue Badreddine Drori. Lui aussi, il a un DUT en génie informatique à la même école, c'est-à-dire le STM CNES. Et maintenant, on est tous des élèves ingénieurs à l'Institut Mohammedia. Et pour mon collègue L'Asri Youssef, c'est un étudiant il a un DUT en génie informatique à l'UST Agadir. Et Belkhadir Hamza, la même chose, DUT en génie informatique, mais à l'UST Oujda. Et pour Haji Abdelilah, c'est un étudiant de classe préparatoire. Alors, nous avons le plan de la présentation. La partie, ce sont les différents cycles d'ingénieurs après Bac plus 2. Comme je l'ai dit, nous allons les écoles اللي تقدروا تدفعوا لهم ابري باك بلس 2 وغنوريكم حتى لي زيكول اللي كيتقبلوا فيهم صحاب دي يو تي وبي تي اس ودي تي اس اكثر من صحاب يعني عندهم فيهم حظوظ اكثر من لي زوطخ ايكول. هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد لا بروميير بارتي. ensuite غنشوفوا شنو هما لي سوي و لي كونديسيون d'accès لهاد لي سيكل d'ingénieur selon chaque type de diplôme. par exemple les seuils les conditions d'accès مثلا ناخذ comme un exemple l'ENSET. Les seuils ماشي هما pour quelqu'un اللي عنده DUT ولا BTS ولا DTS. les seuils ماشي بحال شي واحد عنده deux ou deux. donc les seuils sont différents selon le type ديال le diplôme. la troisième partie غادي نهضروا على l'ENSET محمدية en particulier. كما قلت غنشوفوا شنو هما كاع لي فيليير d'ingénieur اللي كاينين في l'ENSET محمدية. et ensuite غادي نشوفوا pour chaque filière شنو هما لي ماتيير دو كونكور اللي خاصكم توجدوا لهم الا بغيتو ديك لا فيليير. بحال هكا الناس اللي عندهم ديبلوم اون انفورماتيك دي يو تي اون انفورماتيك وبغاو يديروا مثلا اون فيليير دانفورماتيك على لانسيت محمديه، شنو هما لي ماتيير اللي خاصهم يوجدوا. هذا غير كاكزامبل. غنشوفوا كاع لي فيليير دانجينيور شنو لي ماتيير اللي تقدروا توجدوا لهم. داكور. في لا كاتريام بارتي غادي تشوفوا لي زيكزامبل ديال لي زونسيان كونكور اللي ما بغاش يبريباري فريمون واحد الدرايف اللي فيه بزاف ديال لي كونكور
il n'est jamais trop tard pour la préparation. تقدروا تبداو من دابا ان شاء الله تجيبوا دي بون ايكول. يعني غادي تشوفوا هذا الدرايف فيه لي زونسيان سميتو كونكور بزاف ديال لي كونكور ديال بزاف ديال لي زيكول دانجينيور دي فاكولتي دي سيونس بحال لي زينسا لي فيستي لانسيت اي تو غتلقاو فيه بزاف فريمون بزاف. Et à la fin, bien sûr, conclusion. Vous avez vu le plan? Est-ce que c'est bon? Est-ce que vous m'entendez? C'est très bien. Bien sûr, si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser ici dans le chat et on va répondre à la fin à toutes les questions. Vraiment, il y a l'occasion de profiter وتطرحوا كاع les questions ديالكم, d'accord? Il y a des questions et posez dans le chat, s'il vous plaît. Alors, قبل ما نوريكم شنو هما كاع لي سيكل دانجينيور اللي تقدروا ديروا, غنشوفوا بعدا شنو هي الديفينيسيون ديال ان سيكل دانجينيور. Donc, un cycle d'ingénieur, c'est un cursus de formation d'enseignement supérieur d'une durée de 6 semestres. Et là, le cycle d'ingénieur fait 3 ans. Donc, on peut accéder après 2 ans de classe préparatoire ou là, après un diplôme bac plus 2. Donc, on a 5 ans l'école, on a 3 ans. Et chaque année, on a 2 semestres. C'est ça, donc 6 semestres, on va dire la totalité du cycle d'ingénieur. 3 ans et 2 semestres par année, c'est-à-dire 6 semestres la totalité. Et bien sûr, le cycle d'ingénieur il est sanctionné par un diplôme d'ingénieur d'État. Parce que c'est le cycle d'IELCOM, bien sûr, que tu as votre diplôme ingénieur d'État. L'école supérieure de technologie, que tu as votre diplôme universitaire de technologie, c'est la même chose. Alors d'abord, غادي نشوفوا شنو هما كاع les cycles d'ingénieur اللي عندكم après bac plus 2. هنايا je vais présenter toutes les écoles et toutes les possibilités que vous avez, les écoles اللي تقدروا تبوستيو ليهم ou les filières اللي كاينين في chaque école. نبداو بلو HTP, l'école Hassania des travaux publics, كما كتشوفوا فيها un ensemble des filières. كاين sciences de l'information géographique, météorologie, génie informatique, électrique, hydraulique, génie civil, ingénierie de la ville et de l'environnement. بالنسبه لهاد لي فيليير بيان سور باش ما نبقاوش غادي نبقاو نقراو في لي فيليير غنخلي لكم لو طون فين غادي تشوفوهم. Par la suite on va partager avec vous هاد la présentation et vous aurez le temps باش انكم تشوفوا كاع لي زيكول ولي فيليير اللي فيهم. Mais انا غادي انسيستي على واحد لا شوز, سي كو لو شوا ديال لا فيليير ديبون دو لا فيليير ديال لو ديبلوم ديالكم. ناخذ باغ اكزومبل ناخذ دي زيكزامبل بحال دابا شي واحد عنده واحد دي تي اون انفورماتيك, automatiquement فاش غيجي بوستولي لو اتش تي بي دونك غادي يختار لا فيليير جيني انفورماتيك. سي نورمال, elle va pas choisir génie civil et il a un diplôme en informatique, c'est pas possible. دونك نتوما غادي تكونوا كتعرفوا احسن مني في لو شوا ديال لا فيليير, لحقاش نتوما عارفين شنو هما لي موديول اللي قريتو في لو باركور ديالكم. بحال هكا شي واحد قرا في لافاك مثلا مات فيزيك راه عارف لي فيليير ولي موديول اللي قرا وغيعرف شنو هي لا فيليير اللي غادي يختار. Par exemple, ناخذ quelqu'un اللي عنده un DEUG en maths informatique. Lui aussi, il a la possibilité de choisir la filière génie informatique, bien sûr. Quelqu'un qui a un DUT en génie civil, la filière génie civil, il peut choisir la filière d'ingénieur HTP génie civil. Ou bien sûr, باش تاكسبتاو خاصكم تختاروا une filière qui vous convient. باش حتى ليكول تقبلكم. ماشي نتوما عندكم ديبلوم شي حاجه مثلا في l'économie وتجي دير génie civil, c'est pas il y a pas de relation, d'accord? Donc le choix de la filière qui m'a قلت il dépend de la filière de votre diplôme universitaire اللي خديتو باك 2. صافي هادشي غتطبقوه على كاع هاد لي زيكول اللي غادي نوريكم دابا. alors كاينه حتى ليمي école محمديه d'ingénieur فيها بزاف ديال لي فيليير d'ingénieur. كاين جيني سيفيل, جيني الكتريك, اندستريال, انفورماتيك, ميكانيك. يعني كاين فريمون بزاف ديال لي فيليير اللي غادي تلقاو راسكم في وحده من هاد لي فيليير سولون لو ديبلوم اللي عندكم. غير جو فو انسيستي على واحد لا شوز بالنسبه ليمي, سي كو ليمي ما كتقبلش لي زيليف لي زيتيديون باك بلس 2 ديال بي تي اس, دي يو تي و دي تي اس, يعني لي تكنيسيان سبيسياليزي. داكور, علاش؟ لحقاش فاش غادي تجيو ديروا لانسكريبسيون في لو سيكل دانجينيور في ليمي
parmi le choix des diplômes, vous n'allez pas trouver DUT, BTS, DTS. Par contre, il y a شنو كتقبل لي كتقبل صحاب دوك ودوز. يعني هادو sont les conditions ديال ليمي. C'est bon. كاينه ليكول لينسي اللي هي كاينه في كازا. غتشوفوا لو نون ديالها École nationale supérieure d'électricité et de mécanique. كتقولوا بانها spécialisée في l'électricité وفي الميكانيك. مينو كتلقاو فيها باغ اكزومبل حتى جيني انفورماتيك، كتلقاو فيها جيني سيفيل، اندستريال، بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال لي فيليير. داكور. بيان سور كيما تنقول vous allez postuler la filière qui vous convient على حسب le diplôme ديالكم. Est-ce que vous m'entendez s'il vous plaît? C'est bon, je continue? Très bien. إلا عندكم دي كيسيون كنعاود نقولها عافاكم حطوهم في لو شات باش في لافان ديال هاد لا كونفيرونس يكون داكشي بينيفيك يعني نجاوبوا على لي كيسيون ديالكم باش حتى لي زوطخ يجاوبوا. صافي شحال خاصك تجيب في دي باش تانتيغرا في لانسين. في لافان غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون ومازال غنوصلوا حتى لا بارتي ديال لي سو ولي كونديسيون داكسي لهاد لي سيكل اللي وريتكم دابا واللي باقا كنوريكم. يعني مازال البارتي كما وريتكم البارتي ديال لي بلان رحنا غنوصلوا لا دوزيام بارتي اللي هي la deuxième partie il y a les seuils et les conditions d'accès. D'accord. دابا هنا نخليو لي pardon les questions ديالكم وفي لا فان غادي نجاوبوا. غير j'aimerais bien à chaque fois نشوف واش كتسمعوني مزيان ولا واش كاين شي بروبليم de connexion etc. D'accord. Voilà ça dans ce qui concerne l'ENSEM. حنا شفنا لي فيليير اللي فيها. انتم كتشوفوا كاين جيني دي سيستيم ميكانيك، يعني الناس اللي عندهم مثلا دي يو تي في الميكانيك يقدروا يبوستوليو. ولكن غنشوفوا بان هنا نقدر نهضر لكم على واحد الحاجه ديال لانسام. يعني باردون يعني باش ديروا سيكل دانجينيور في لانسام صحاب الدوغ والدوز نقدر نقول لكم هذا الشيء يلقاو بروبليم. علاش؟ لانهم فريمون لو بروغرام ديالهم اللي كيقراو في لونيفرسيتي عندهم لو مات وفيزيك فريمون افونسي وعليه كيتبازاو باش كيحطوا الكونكور في لانسام ولا لو اش تي بي ولا لي ميل اللي وريتكم قبل. باغ كونطخ الا بغى شي واحد دي يو تي يدير لانسام كيلقى دي كونترانت. نقول لكم علاش، لحقاش حنا كنعرفوا بان في لو اس تي المات اللي تنقراو سي با ان مات فريمون كي افونسي. باش نكونوا صريحين واحد لو مات اللي عادي وما تنقراوش في السيمستر كاملين، تنقراو في 2 سيمستر من اصل 4 ديال لي سيمستر. وفي السيمستر الثاني اللي كنقراو فيه المات كيكون فريمون ان مات اللي هو بازيك وواحد لو مات ابليكي، يعني عندك دي فورمول وكتابليكيهم. يعني ما كاينش شي مات اللي كيحطوه في الكونكور. باش نقولها لكم نيشان، لو مات اللي كنقراو في لو اس تي سورتو ديال المات ابليكي ما كيتحطش في لي كونكور، كيتحط المات ديال لافا وزيدوا عليها الفيزيك. لو بروبليم الكبير هو الفيزيك، لان في البي تي اس باش ما نبقاش نهضر على دي يو تي حيت انا عندي دي يو تي، نهضر على دي يو تي بي تي اس دي تي اس. فيما نقول دي يو تي راني كنقصد هادوك ثلاثه حقاش سي سون دي ديبلوم ديال لي تكنيسيان سبيسياليزي. الوغ كنعرفوا بان الفيزيك ما تنقراوش وهذا سي ان تري غران بروبليم. يعني فاش تمشي دوز كونكور ديال لانسيل ميم سي هي كونفوكاتك باش دوز لو كونكور وزالي فريمون تروفي واحد لا ديفيكولتي باردون غادي تلقاو تخليو فيزيك خاوي. هذه باش نتفقوا عليها حقاش حنا ما قارينش فيزيك ولا باش ما نقولش تقدروا تبريباري هو بيان سور، ولكن باش تعاود بروغرام تقراه راسك ازيرو شويه صعيبه. دونك تقدر تبريباري المات مزيان وبريباري سبيسياليتي ديالك بحال دابا نتايا انفورماتيك، بريباري لانفورماتيك مزيان وجاوب على المات والانفورماتيك ان شاء الله تغيرتي الكونكور. انا تنعرف لانسيم كيديروها لي ماجورون ديال لو اس تي وديال بي تي اس ما عرفتش، المهم لي ماجورون ديال لو اس تي كيديروا لانسيم. ديجا درت مع وحدين الصراحه لي ماجورون كيديروا لانسيم. ان شاء الله بريبارون مزيان ما يكون هي الخير. نشوفوا لي زيكول لي مورا لانسيم. هنا لي مين ديال غابه وكتسمى حتى لي نيم او ام اي ام لي نيم ايكول ناسيونال سوبيريور دي مين دو غابه. فيها بزاف ديال لي فيليير وفريمون يعني سيغمون غادي تلقاو لا فيليير كي فو كونفيان هنايا. باغ اكزومبل نشوفوا كاينه لينيرجي رونوفلابل، كاينه ماتيريو كونترول كاليتي، الالكتروميكانيك، كاين بزاف ديال لي فيليير في لي نيم ديال الغابه. وبلا ما نعاود ديك الهضره ديال انكم غتختاروا لا فيليير على حسب داكشي اللي قريتو على حسب الدبلوم ديالكم. بيان سور كل واحد يختار لا فيليير اللي راه عنده اللي راه سبيسياليزي فيها وعنده لو دبلوم باك بلس 2 فيها. بيان سور هانتوما شوفوا هاد لي فيليير كاين هيدروجيو تكنيك، ماناجمنت اندستريال، انفيرونمون اي سيكوريتي اندستريال، كما قلت انرجي رونوفلابل. كاين بزاف ديال لي فيليير و vous allez choisir la filière qui vous convient bien sûr.
عنده l'INSIAS, l'INSIAS, comme son nom indique, École nationale supérieure d'informatique et d'analyse des systèmes. Donc, cette école, elle est spécialisée en informatique. Donc, فاش غادي تجي تشوفوا لي شكون اللي غادي يدير هاد l'école غادي يديرها ceux qui sont vraiment عندهم une patience l'informatique ou ceux qui ont un diplôme en informatique ولا كتعجبهم l'informatique bien sûr غادي يبوستوليو l'INSIAS وفيها des filières purement informatique. Et ce sont des filières خاصين بالinformatique. Vous n'allez pas trouver هنايا مثلا mécanique ou la électrique, non. Vous allez trouver juste les filières d'informatique, génie logiciel, داكشي ديال la programmation, غادي تلقاو مثلا l'ingénierie du web, informatique mobile, sécurité des systèmes d'information. Ce sont des filières, comme vous voyez, ce sont des filières d'informatique, purement informatique. Ok, les IT, c'est l'école supérieure des industries, du textile et de l'habillement. فيها seulement deux filières d'ingénieurs. فيها génie industriel وفيها informatique et management des systèmes. Donc, غادي تختاروا نتوما la filière اللي غادي تبان لكم convenable. Hamza, est-ce que l'enregistrement elle est lancé? D'accord, c'est bon. Arrivez à entendre ma voix, elle est claire? المهم بالنسبه لي كيسيون حاولوا تكتبوهم في الشات وراه كاين واحد ليكيب راه كتجمع لي كيسيون ديالكم كاملين وفي التالي غادي نجاوبوكم. D'accord. Profitez من هاد l'occasion vraiment حطوا لي كيسيون ديالكم كاملين هادي هي l'occasion فين تلقاو لي ريبونس اللي كتسنى. الوغ نكملوا لي زيكول. دابا نتوما شفتوا لي زيكول اللي راه حنا شفنا مازال عندنا ليا في حسن شنو هي هو داك اون عرب المعهد العالي للزراعه والبيطره ديال حسن الثاني وبيان انستيتو اغرونوميك اي فيترينير حسن 2 شنو فيها جوج ديال الفيليير دانجينيور فيها سيونس جيومتريك انجينيوري توبوغرافيك بالنسبه للناس اللي عزيزه عليهم لا توبوغرافي وكاين جيني رورال بالنسبه لي ام بي تي انستيتو ناسيونال دي بوست اي تيليكومونيكاسيون هذه فيها 3 فيليير دانجينيور فيها دي فيليير اللي هما انفورماتيك بحال انجينيوري دانفورماتيك انجينيوري دي تيليكومونيكاسيون وفيها ماناجمنت دي تكنولوجي دانفورماسيون ودو كومونيكاسيون منين نتوما غادي تقراو هاد لي فيليير vous allez automatiquement غتشوفوا واش هاد لا فيليير غادي vous convient ولا لا بحال دابا انا عندي دي يو تي اون انفورماتيك اوتوماتيكمون جو بو بوستولي لانجينيوري دانفورماتيك نقدر نبوستولي لانجينيوري دي تيليكومونيكاسيون دونك كنعرف بانني الا بوستوليت لهاد لي دو فيليير جو في تيتر اكسبتي يعني اكسبتي على الاقل باش ندوز لو كونكور ماشي اكسبتي باش ندخل نقرا في بي تي بيان سور دونك هنايا تنعرف نختار لي فيليير تنشوف لي فيليير اللي مناسبين لي وهكا حتى نتوما غادي تشوفوا لي فيليير اللي تقدروا ديروا ناخذوا ان اكزامبل بحال دابا شي واحد عنده ان دوغ ولا ان دوست او مات انفورماتيك ولا مات انفورماتيك فيزيك راكم عارفين دوك لي فيليير اللي في لافاك ولا في لي فيستي يقدر يدير انجينيوري دانفورماتيك بيان سور لحقاش هو سبيسياليتي ديالو فيها حتى الانفورماتيك دونك يقدر يدير انجينيوري دانفورماتيك يقدر يدير انجينيوري دي تيليكومونيكاسيون باسكو التيليكومونيكاسيون هي داخله في الانفورماتيك كاينه ليكول لينسيا انستيتو ناسيونال دو ستاتيستيك اي ديكونومي ابليكي غتلقاو فيها دي فيليير ديال ستاتيستيك وغتلقاو فيها دي فيليير ديال ليكونومي مي اوسي فيها الانفورماتيك واحد لا فيليير ديال الانفورماتيك نتوما كتشوفوها انفورماتيك وفيها ستاتيستيك ايكونومي ابليكي فيها ستاتيستيك ديموغرافي فيها لا ريشيرش اوبيراسيونيل اي ايد لا ديس وفيها اكتواريا فينانس فيها داكشي ديال الفينانس دونك نتوما تختاروا كيما تنقول ديما دي فيليير اللي كيهموكم بالنسبه لهاد لا ريشيرش اوبيراسيونيل حقاش حنا قريناها في لانسيت كوم ان موديول ويعني عندي عليها دي زانفورماسيون شنو كيتقرا فيها داكشي ديال لا جيستيون دو بروجي باش انك تمينيميزي مثلا لا بيرت وتماكسيميزي لو غان ولا بحال هكا كتجيري بها لي بروجي ديالك فيها دي دياغرام اكسيتيرا دونك بيان سور اللي قاريها يكون عنده عليها حتى هو دي زانفورماسيون فوالا وصلنا للريزو ديال لي زانسا ومن بعد فاش نوصل الديابو جاي تعرفوا بان هذا لو ريزو ديال لي زانستام كبر شويه هو كنا كنعرفوا ان الانسان فيها جوج الانسان ديال مكناس والانسان ديال كازابلانكا ولكن دابا الانسان رابع ولا هي سميتها الانسان رابع زادت لهذا لو ريزو ديال لي زانسان فيها 4 فيليير دانجينيور وما فيهاش لانفورماتيك كما كتشوفوا كاين جيني ميكانيك كاين جيني اندستريال برودكتيف كاين جيني الكتروميكانيك وفيها جيني دي ماتيريو انجينيوري دي بروسيدي دو فابريكاسيون
دونك نتوما كتقراو لي فيليغ وغتعرفوا واش هاد لا فيليغ انا نقدر نتفعلها ولا لا. مثلا شي واحد اللي قاري عنده دي يو تي في الميكانيك، بيان سور عندهم دي يو تي اون جيني ميكانيك اي مانتونون، شي حاجه بحال هكا يقدر يدفع جيني ميكانيك. اللي عنده مثلا شي حاجه في جيني اندستريال اي لوجيستيك يقدر يدفع جيني اندستريال برودكتيف. يعني غادي يختار لا فيليغ سولون شنو ديالو، سولون سبيسياليتي ديال لو ديبلوم. كاين لانسام كازابلانكا فيها جوست 3 فيليير دانجينيور، فيها جيني ميكانيك، جيني اندستريال وجيني الكتريك. ندوزو دابا لانسيت، كانوا جوج ديال لي زانسيت في المغرب، دابا انسيت غابه ولات سميتها انسام غابه، دونك غادي تزاد لو ريزو ديال فيها 3 فيليير دانجينيور. بالنسبه لهاد لي زانسيت بجوج، لانسيت غابه ما فيهاش لي فيليير دانفورماتيك، باغ كونطخ لانسيت محمديه فيها 2 فيليير دانفورماتيك. غنشوفوا لانسيت غابه فيها 3 فيليير دانجينيور، فيها كونسيبسيون اي برودكسيون اندستريال، فيها جيني بيوميديكال اي جيني الكتريك. بالنسبه لانسيت محمديه فيها جوج ديال لي فيليير دانجينيور ديال لانفورماتيك اللي هما اي بي دي سي سي، سيتادير ingénierie informatique, tout ce qui est big data et cloud computing. وكاينه جي ال سي، جيني دو لوجيسيال et des systèmes informatiques distribués. هاد لا فيليير خاصه داكشي ديال لوجيسيال، يعني ديفلوبمون بروغراماسيون اكسيتيرا. ما كاينش اون بلوس ديال هاد لي فيليير دانجينيور اللي هما سبيسياليزي اون انفورماتيك، كاين دي زوتر فيليير بالنسبه للناس ديال الكتريك، ديال ميكانيك، ديال لوجيستيك، ديال اندستري اكسيتيرا. حتى هما بيان سور يقدروا يبوستوليو لانسيت محمديه. داكشي علاش كنقول لكم بان فيها فريمون دي فيليير اللي سو سون ديفيرسي، يعني كاينين بزاف ديال لي فيلي، بزاف ديال لي سبيسياليتي اللي يقدروا بزاف الناس يدعوا لهم بزاف ديال لي سبيسياليتي. داكور، داكشي علاش انا اختاريت نزيد اون بارتي نهضر عليها بيغمون على لانسيت محمديه اللي فريمون كي ميريت نهضروا عليه. واقيلا كنهضر بالزربه. vous arrivez à me suivre ياكو؟ vous arrivez à me suivre? c'est bon? d'accord. Donc ça, dans ce qui concerne l'ENSET, Ndozo, alors en plus il y a des écoles d'ingénieurs présentées auparavant, il y a des écoles comme les grandes écoles d'ingénieurs les présentées auparavant, donc les MIL, le HTP, l'ENSIAS, l'INPT, les ENSAM, etc. Donc il y a le réseau des ENSA اللي كي ميريت اننا نهضروا عليه. علاش؟ لان سي ان غران ريزو، كانوا فيه 11 فيل، يعني كانت لانسا في 11 ديال لي فيل، اي مانتنون سي ان ريزو كي فريمون الارجي، تزادوا فيه جوج ديال لي فيل، زادت لانسا برشيد اي لانسا بني ملال. دونك كوم فو فويي، الوغ جي دي او بلوس ديال هاد لي زيكول دانجينيور اللي شفنا اوبارافون، اون فا بارلي دو لانسا. l'écran il est encore partagé, c'est bon. دونك كاين لانسا اكادير، انسا الحسيمه، جديده، فاس، قنيطره، اخرين انسا مراكش، وجده، اسفي، طنجة، تطوان. اي كون جي دي انسا برشيد وبني ملال، سو سون دي زانسا اللي يلاه كيداروا، يعني ماشي قدام بزاف. وكنبغي نسبيسيفي واحد الحاجه، هو ان في هاد لي زانسا فاش غادي تدخلوا مثلا انا ساكنه في مكناس، دونك اوتوماتيكمون غنقول بان لانسا ديال فاس راه قريبه ليا وهي اللي كنعطيها لا بريوريتي. هادي زعما غير ماشي نقدر ندير اي انسا، ما كاينش مشكل، ولكن زعما غندخل لو سيت ديال لانسا فاس، غنشوف لي فيليير اللي كاينين، غنشوف لا فيليير وفريمون هاد لي زانسا فيهم بليزيور فيليير، يعني فيليير الا ما لقيتيهاش في وحده غادي تلقاها في لوطخ انسا، وتقدر تلقى في مثلا في 3 ديال لي زانسا ولا 4 ولا 5 فيهم نفس لي فيليير. يعني لا فيليير ماشي هي لو بروبليم، يعني تقدر تكون كاع في لي زانسا كاملين ديك لا فيليير اللي انت باغي، تقدر ما تكونش غير في جوج ديال لي زانسا. دونك نتايا غادي تبقى تدخل لي سيت ديال كل انسا وتبوستولي لا فيليير اللي نتايا باغيها، واللي بيان سور كيما كنقول ديما اللي هي كونفونابل لو ديبلوم ديالك باك بلس 2. وما نساوش حاجه مهمه، هو انه ما كاينش غير هاد لي زيكول اللي ذكرت قبل، لي زانسا مهمين. وما نساوش لي زيفيستي، راه كاين دي سيكل دانجينيور في لي فيستي اللي كيقبلوا يعني ان نومبر دو بلاص زعما اللي ما بيهش، زعما ان نومبر دو بلاص نزكروش لي فيستي وندفعوا لي سيكل دانجينيور ديالها، حتى هي فيها لي سيكل دانجينيور. ولي فيستي كاينه في 7 ديال لي فيل او ماروك، كاينه اف اس تي بني ملال،
الرشيديه، اف اس تي فاس، مراكش، اف اس تي محمديه، وسطات وطنجي، وتا هما تلقاو فيهم بزاف ديال لي فيليا. وخلاص راه تختاروا لا فيليير على حسب الدبلوم ديالكم ولا فيليير اللي كتشوفوها مناسبه ليكم ولا الدبلوم ديالكم واللي تقدروا تكملوا فيها. دابا غندوزو لواحد لابارتي اللي كيتطرحوا فيها بزاف ديال لي كيسيون. انا عندي واحد لو ديبلوم، شنو هو السي باش انني نتقبل؟ شنو هما لي سيكل اللي نقدر نتقبل فيهم على حسب لي كونديسيون ديال هاد لو سيكل وعلى حسب لي سوي. يعني دابا حنا غنشوفوا لو سوي ولي كونديسيون داكسي لهاد لي سيكل اللي شفنا قبيله كاملين، هاد لي غران زيكول دانجينيور كاملين selon le type ديال لو ديبلوم، quel que soit un diplôme universitaire technique يعني دي يو تي ولا بي تي اس دي تي اس ولا دوست اكسيتيرا. يعني selon chaque type de diplôme on va voir quels sont les seuils et les conditions d'accès لهاد لي cycles d'ingénieur. نبداو بالناس اللي عندهم دي يو تي بي تي اس و دي تي اس. يعني هادو شنو هما؟ سو سون دي ديبلوم دي تكنيسيان سبيسياليزي كما كتعرفوا، واللي هما دي ديبلوم اللي كيخليونا نكملوا في ان سيكل دانجينيور ميم سي ما كتكونش عندنا لا ميم اوبورتونيتي ولا لا ميم شانس بالنسبه للناس ديال دو بودس. ماشي كنحقر هاد لي ديبلوم، مي هذه هي لا رياليتي. علاش؟ لانهم دي ديبلوم ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي نقدروا نكملوا. حنا عندنا لوبورتونيتي وعندنا لا شانس كثر فايش في لي ليسونس بروفيسيونيل، نقدروا نكملوا في اون ليسونس بروفيسيونيل بعينينا مغمضين. علاش؟ انا مدوزه وعارفه لحقاش فاش كتمشي دوز اون ليسونس بروفيسيونيل لا فيليير ديالك كتحط لك داكشي ديال سبيسياليتي ديالك، ما كاينش داك المات صعيب ولا داكشي. دونك كدوز شي حاجه اللي هي على بورتي وتقدر تغيسي اون ليسونس بروفيسيونيل. يعني فاسي تقدر تغيسي اون ليسونس بروفيسيونيل. لي سيكل دانجينيور بيان سور كنشوفوا الناس دي يو تي بي تي اس كيديروا ودي تي اس كيديروا سيكل دي تي اس قلال، ولكن دي يو تي بي تي اس كيديروا سيكل دانجينيور يعني عادي يقدروا يكملوا فيه، ما كاين حتى شي بروبليم. وحتى الناس اللي ما داروش ال بي ولا ما داروش سيكل دانجينيور كتكون عندهم لا بريوريتي انهم يخدموا باسكو تكنيسيان سبيسياليزي وكيعطيهم سميتو لا شانس في لو موند بروفيسيونيل يقدروا يخدموا بهذاك لو ديبلوم. ولكن حنايا دابا كنوريكم هادشي باش انكم تبودوبليو لي زيفور ديالكم وديروا ان تري بون بريباراسيون باش تغيوسيو ان سيكل دانجينيور، لحقاش فريمون سي تري امبورطون واللي هو شي حاجه اللي نقدر نقول ان غيف اي اتيديون باك بلس 2. يعني كيقول بان احسن حاجه يديرها هي سيكل دانجينيور بيان سور، وداكشي علاش حنا دايرين هاد لا كونفيرونس. دونك غادي نشوفوا دابا لي سو بالنسبه للناس ديال دي يو تي بي تي اس و دي تي اس. اكسكوزيمون. الوغ انا علاش قسمت هنايا هاد لي زيكول اللي شنا قسمتهم خليت لانسيت الريزو ديال لي زانسيت ولي زوطخ ايكول بوحديتهم. علاش؟ لحقاش لانسيت شويه لي كونديسيون ديالها ماشي بحال لي زوطخ ايكول، كيكون عندها سو شويه طايح، يعني كتعطي لوبورتونيتي اكثر لهاد لي زيتيديون هادو. داكشي علاش درتها بوحده. ولي زوطخ ايكول سيتي اوبار اللي ذكرتهم اوبارافون بوحدهم. وغنقول لكم علاش درت صوف ليمي، ولا ديجا قلت ملي كنت كنبريزونطي ليمي وغنعاود قلت لكم بان ليمي ما تتقبلش صحاب دي يو تي و بي تي اس و دي تي اس، حيت في لي كونديسيون ديالها في السيت ديال ليمي دايره بان هي سولمون اللي يقدروا يدفعوا لها هما الناس اللي عندهم دوغ واللي عندهم دوست. دونك فوالا هادشي اللي كاين مع دي يو تي بي تي اس. وخاين كون كان تعطيه لاكسي جو بونس با انها غاتاكسبتي هاد لي جون هادو، لحقاش لو كونكور تيكون سي ان فري كونكور كيكون شويه قاصح فيه ان ماتو فيزيك كما قلت، يعني بروغرام يعني افونسي. دابا نشوفوا السو. قلنا بالنسبه للانسيت اصلا هاد لي سو اللي غادي نعطيكم لو سو ني با فيكس. راه كيف ما في الباك كنا كناخذوا الباك باش كندفعوا لي زيكول كل عام كيتبدل لو سو، ولكن كنا ديما كنرجعوا نشوفوا 2 ولا 3 افون كيفاش كان لو سو باش كناخذوا اون ايدي. ولو سو راه ماشي كيهبط بزاف ولا كيطلع بزاف على شنو كان العام اللي فات، الا تغير كيتغير غير بالفيرغول ولا بشي حاجه قليله. داكشي باش كنرجعوا نشوفوا الاعوام عمايل اللي قبل ولا هذا باش كناخذوا اني لا داك لو سي كومون il va être واش 14 شانس اكسيتيرا. داكور. Donc, comme je le seuil n'est pas fixe. Chaque année, il y a un seuil. Mais en général, il faut avoir plus que 14, à savoir 14 et 15,
au minimum pour accéder à l'INSET. بايش بهذا لو ديبلوم اللي كتشوفوا الفوق DUT BTS ou DTS. C'est bon? Est-ce que c'est bon? Oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon. يعني خصهم تكون عندهم لا نوت كبر من 14 75 باش 14 الفوق. خصهم 14 الفوق. يعني انا كنقول فاش كنقول بلوس il faut avoir plus que 14. يعني الا جبتي 14 راه مزيان جيب من 14 الفوق غادي تضمنها، يعني شي حاجه اللي غادي تضمنها باش شحال هي ريسك وصافي. فوالا باش ما يكونش عندك ريسك. ماشي انا نقدر نقول لك راه تتقبل ب 12 الفوق وانت تجيب 13 وتلقى راسك ما قبلتيش، ولكن انا جو بارطاج افيك فو ابارتيغ دو مون اكسبيريونس ديال اللي سولت. يعني قبل راه ملي كنت في بروميير اني وانا تنسول دوزيام اني ولا عام ديالي يعني 3 زون هادي، وكنشوفوا لي سوي كيفاش كيكون. هذا بالنسبه لو سوي. انا عاود قلنا DUT BTS DTS خاصك 14 الفوق في لو ديبلوم ديالك في لا موين جينيرال. اوكي في لا موين جينيرال خاصك 14 باش تاكسيدي باش دوز لو سيكل دانجينيور في لانسيت. بيان سور لا فيليير راه وليتكم لي فيليير اللي كاينين غتختاروا لا فيليير اللي كتناسبكم. بالنسبه لي كونديسيون داكسي خاص لو ديبلوم يكون اون 2 ans. لانسيت دايره هاد لا كونديسيون خاص لو ديبلوم يكون اون 2 ans. ولكن جو فو انسيستي على كيلكو شوز هنايا سي كو وقت يكون لو ديبلوم قديم فو بوفي بوستولي لانسيت. لانسيت بحال دابا اون دوزون يعني ما تكونش مدوب لي شي عام ولا ما يكونش عندك اون اني دو ريزيرف، ما تكونش ما واخدو في 3 زون عاود العام. فهمتوا كيفاش؟ اون 2 ans يعني 4 ديال لي سيمستر، حيت 2 سيمستر في العام تكونوا عندكم ديبلوم في عامين. داكور سي بون. فوالا. وكما قلنا لو ديبلوم يقدر يكون قديم. مثلا انا خديت ديبلوم في 2018 ماشي مشكل، ما دخلتش لانسيت في 2018 داك العام نيت، نقدر نعاود ندفع في 2019. هذا سي ان افونتاج. ولكن باغ كونطخ كاينين دي بلوش لو ان ديبلوم يكون قديم تيخصهم لو ديبلوم يكون شديتيه في هذاك العام. سي بون. اي بور لي تيتولير ديال واحد لا ليسونس سوا ليسونس فوندامونتال dans une faculté de sciences ou bien une licence professionnelle. خاص لا ليسونس تكونوا خديتوها en 3 années après le baccalauréat. يعني درتو عامين خديتو فيها لو ديبلوم ديالكم ولا عامين قريتو في لافاك وخديتو الدوك، لا ليسونس تكون في عام اللي هي هذا كتجي في المجموع 3 années après le baccalauréat باش تقدروا تدفعوا لانسيت. وحاجه اخرى خاص يكون عندكم جوج ديال لي مونسيون او موان اسي بيان. يعني بحال دابا حنا قلنا بان الدبلوم خديتيه في عامين يعني قريتي 4 ديال لي سيمستر، وخاص يكون عندك جوج ديال لي مونسيون في هاد 4 ديال لي سيمستر، اما في S1 S2 ولا S2 S3 ولا S3 S4 ما كاينش مشكل. المهم يكون عندك 2 سيمستر فيهم اون مونسيون او موان اسي بيان. سي بون. وباش تضمن لي زوطخ ايكول، انا دابا هضرت على لانسيت، باش تضمن لي زوطخ ايكول بحال نقولوا مثلا لي زينسا لي ZFST لي بحال دابا لو HTP لانسياس، خاصك بلوس كو 15 في لو ديبلوم ديالك باش نكونوا يعني واقعيين. خاص 15 الفوق باش انك تضمن انهم يعيطوا لك هاد لي زيكول هادو باش تدوز لكم. واحد لا كيسيون اللي كتطرح بزاف وفريمون خصني نجاوب عليها، سي كو كاين اللي كيقول لي مثلا انا عندي واحد لو ديبلوم دو ولا دوز في 3 زون، واش نقدر ندير حتى انا ان سيكل دانجينيور ولا لا؟ راه كاينين دي زيكول اللي ما عندهمش المشكل انك تدفع لهم في 3 زون. واخا تشوف ليكول دايره مثلا كوم كونديسيون راه لو ديبلوم في 2 زون، راه شي مرات كتقبل ب 3 زون كلكم فوقاش. بحال دابا ناخذوا لانسيت دايره خاصك 14 ولو ديبلوم في 2 زون. ولكن مثلا انا عندي لو ديبلوم ب 17 راه نقدر ندفع لها واخا عندي الديبلوم في 3 زون. دونك الا كان لو ديبلوم في 3 زون خاص لا نوت تكون فريمون اون تري بون نوت باش انك تقدر تاكسيدي لهاد لي سيكل، حيت خديتي الدبلوم في 2 زون ماشي هي في 3 زون، سي با لا ميم شوز دو تو. هذا هو هادشي اللي كنت باغا نقول في هذه القضيه. كاينه واحد النقطه اخرى بحال باغ اكزومبل الانسان ديال بالرشيد راه كتاخذ حتى على حساب الباك، فوالا هذه انا كنت حتى هذه غادي نهضروا عليها، ان اللي كاينين لي زيكول سولمون لانسا دو برشيد. لانسا دو برشيد لحق فاش كنت كندير لي انسكريبسيون لي زانسا سي لا سول انسا اللي طلبات كوم دوكيومون طلبات لنا لو رولفي دو نوت دو باكالوريا. داكور دونك كتطلب هي تطلب حتى النقطه ديال الباك، دونك خاص كتدي على الباك بوحدها ماشي صار، دونك سي با غاف بالنسبه لي زوف
سولمون اللي نصبر شي كتدي على لو باكالوريا خاص تكون عندك فيهم وقيلا جو سي بيان خاصك تكون عندك بيان يمكن اسي بيان ما تيقبلوش اسي بيان لتحت لا خاص تكون عندك بيان هي اللي كتدي على هذا دونك اسكو سي بون بور هاد لي كونديسيون داكسيو بالنسبه لي سيسيون داكسيو بالنسبه لي سي سي vous plaît اسكو سي بون vous avez compris اللي عنده شي مشكل يكتب لنا في الشات دونك هادو انا هضرت دابا هنايا غير على دي يو تي بي تي اس و دي تي اس دابا غادي ندوزو نشوفو بالنسبه اللي عندهم دوك و دوكس و دوك دوك هو خلاص راكم عارفين كيتخاد في لا فاكولتي دو سيونس دوك في لا فاكولتي دو سيونسيتيك و دوك سي بور سي ان ديبلوم d'études universitaires professionnelles دونك هذا بالنسبه لهادو اللي عندهم هاد لي ديبلوم كيكون عندهم بيان سور ان افونتاج خاطر لي زيتود في اون فاكولتي دو سيونس ou bien une faculté technique c'est pas la même chose pour les études فواحد l'école supérieure bien sûr là حنايا في l'école supérieure تيكون le nombre de places limité تيكونوا les conditions plus convenables على une faculté راكم عارفين هادشي هذا les conditions ne sont pas les mêmes donc هادو تيكونوا يعني عندهم واحد لافونتاج هاد لافونتاج سي كو هو انهم عندهم لاكسي ا تو لي سيكل دانجينيور اللي ذكرت اوباغافون يعني دوك لي زيكول كاملين اللي ذكرنا لو اش تي بي لانسياس لي ام بي تي لي زانسا لين سيت كلشي كاع هادوك لي زيكول عندهم لاكسي لهاد لي سيكل دانجينيور كاملين دونك يقدروا يدفعوا يبوستولهم كاملين دابا ندوزو نهضروا على لو سوي بيان سور لو سوي il est variant mais en général اللي عنده دوك ولا دوك خاصو une note de 12 jusqu'à les jab 13 c'est maximum يعني 13 الا كانت عندك tu vas passer كاع لي كونكور مي اللي عنده 12 من 12 jusqu'à 13 يعني كتشي جنون نتوما اللي كيبوستولي لهادو كاملين واقيلا بروبليم هي في التمية بان لي ما ديباساش 100 ميم في كريزيون لي زانفيتاج d'accord donc اللي عنده 12 c'est une note qui est suffisante pour accéder les cycles d'ingénieur ندوزو les conditions d'accès ce sont les mêmes que les conditions ديال اللي فاتوا قبل ديال les autres diplômes c'est-à-dire يكون diplôme en 2 ans mais كما قلت لكم راه القضيه ديال 3 ans راه كاينه راه كاين اللي عنده 3 ans كيدوز هذوك لي سيكل ولكن بحال دابا اللي عنده 3 ans خاصو يجيب 14 الفوق في لو ديبلوم يقدر يتقبل في هاد لي سيكل دانجينيور الا كانت عنده 14 بيان سور واخا يكون عنده ديبلوم في 3 ans وكانت عنده 14 في لا موين جينيرال ديال لو ديبلوم راه يقدر يتقبل بيان سور صافي هادو هما لي كونديسيون خلاص لي مونسيون كاين اللي كيطلب 2 مونسيون اسي بيان في دوك لي 2 ans ديال لو ديبلوم دابا غندوزو نهضروا على لانسيت محمديه اون بارتيكولير يعني فيو كو هي ليكول اللي حنايا كنقراو فيها اكسيتيرا دونك عندنا عليها دي زانفو اكثر بوركوا با نبارطاجيو معكم هاد لي زانفو وحتى في لي جروب فيسبوك يعني لي جروب ديال باك بلس 2 كنشوف بان بزاف ديال الناس كيسولوا على هاد ليكول دونك بوركوا با اننا نعطيو بلس دانفورماسيون عليها سي بون جو بو كونتينيو سي بون راه كنسمعو الوغ كيف ما شفنا في لو طابلو قبيله في لانسيت محمديه فيها 6 ديال لي فيليير دانجينيور غنبداو بلي 2 بروميير فيليير اللي هما سو سون دي فيليير دانفورماتيك شنو هما لي ماتيير اللي غيدوزو في الكونكور غنجي نقول لكم بحال دابا شي واحد عنده ديبلوم اما تكنيسيان سبيسياليزي ولا دوك ولا دوست في الماط انفورماتيك يعني مهم قرا الانفورماتيك في دوك لي 2 ans ديالو وبغى يكمل في الانفورماتيك بيان سور لو شوا قرا الانفورماتيك في لو باركور ديالو في لا فاك ولا فاكولتي دو سيونس اي تكنيك الا لو دروا باش انه يكمل في الانفورماتيك الا كان فريمون كيتعجبو الانفورماتيك وبغى يكمل فيها اي بور سو كي ان دي يو تي بي تي اس دي تي اس اون انفورماتيك خصهم يدفعوا لهاد لي فيليير ما يمكنش يمشي يدير جي ام سي ولا جي اللي هما سبيسياليزي ان ميكانيك وجيل بالنسبه للاندستريال اي لوجيستيك ما يمكنش دونك غادي يدير لانفورماتيك يعني غيدير اما بيج داتا كلاود كومبيوتينغ اللي هي لا فيليير الاولى بي دي سي سي ولا جي ال سي جيني
logiciels et systèmes d'information, système informatique distribué, pardon. يعني داكشي ديال لو ديفلوبمون، يعني كل واحد غيشوف شنو كيعجبو، واش كيميل داكشي تو سكي ماشين ليرنين، تو سكي انتيليجنس ارتيفيسيال، بيج داتا اكسيتيرا، ولا كيعجبو داكشي ديال لو ديفلوبمون انفورماتيك ولا بروغراماسيون اون جينيرال. هذا هو اللي بغى يختار غادي يختار على حسب الميول ديالو وشنو كيعجبو. الوغ غنشوفوا دابا شنو هما لي ماتيغ ديال الكونكور اللي غندوز الا انا اختاريت بيك داتا سي، الا اختاريت بي دي سي سي ولا جي ال سي. شنو هما لي ماتيغ اللي ندوز في الكونكور؟ غدوزو في الالغوريثميك، يعني كدوزو في الماط وكدوزو في السبيسياليتي ديالكم. سبيسياليتي فيها الالغوريثميك وفيها ستركتور دو دوني. وانا غنهضر لكم يعني اون ديتاي على هذا لو كونكور. بوركوا؟ باسكو انا دوزت هذا لو كونكور وعندي عليه دي زانفورماسيون، وبيان سور غادي نبارطاجي معكم هاد لي زانفورماسيون باش اللي بغى يدير هاد السيكل يكون عنده بلوس دانفورماسيون. دونك بالنسبه للالغوريثميك راكم عارفين ستركتور دو دوني كتقراو فيها، راكم عارفين لي بيل، الناس ديال لانفورماتيك لي بيل، لي فيل، كتقراو لي زاربر، لي غراف، وفيها لي ليست سامبلومون شيني، لي ليست دوبلومون شيني اكسيتيرا. بالنسبه لو كونكور يعني كنهضر على هاد سبيسياليتي في الانفورماتيك ماشي على المات. بالنسبه للالغوريثميك و ستركتور دو دوني لو كونكور تيكون مقسم على جوج. البارتي الاولى كتكون كيو سي ام، كتكون على لانفورماتيك بيان سور. كيعطيوكم دي بروغرام ويقول لك مثلا شنو هي لا سورتي ديال هاد البروغرام وكيعطيك دي بروبوزيسيون sous forme de QCM. Tu vas choisir شنو هي la bonne réponse. C'est bon. وهاد le QCM بالنسبه لهاد البارتي لا بروميير بارتي في الانفورماتيك اللي هي QCM ما كيكون سيستيم كونطاجي. علاش؟ حقاش مثلا انا هاد لو بروغرام شكيت فيه، انا هذيك هي لا سورتي ديالو، دونك الا شكيت فيها غادي نديرها، ما عنديش المشكل حيت ماشي سيستيم كنديان. ولا دوزيام بارتي في هاد لي زيبروف ديال سبيسياليتي اللي هما الالغوريثميك و ستركتور دو دوني. La deuxième partie كتكون rédaction كيعطيوكم des problématiques ou des exercices comme vous pouvez les nommer. كيعطيوكم des exercices et vous allez rédiger c'est-à-dire rédiger le code وكتكون عليهم حتى هما pas mal de points. كيكون عليهم les points. يعني الناس اللي مزيانين في la programmation, même si vous allez écrire dans une feuille et vous allez pas tester votre programme, mais bien sûr ils vont corriger selon la logique اللي درتي etc. ماشي غادي اكزيكوتيو لك لو بروغرام يشوفوا واش خدام، ولكن غادي يشوفوا داكشي اللي ريديجيتي واش فيه اون لوجيك، واش بيان ستركتوري، يشوفوا لك السانتاكس اكسيتيرا. داكور باردون. هذا فيما يخص سبيسياليتي اللي هما الالغوريثميك ستركتور دو دوني. بالنسبه للماتيماتيك هنايا فين كاين لو بروبليم. الناس كيلقاو اللي الصراحه باش نكونوا واقعيين، الناس ديال التكنيسيان سبيسياليزي اللي عندهم دي يو تي بي تي اس دي تي اس كيلقاو بروبليم في الماتيماتيك. ولكن والله الا سي vous avez bien préparé وخدمتوا هاد لي زونسيان كونكور اللي غادي نصيفطوا لكم، راه فريمون vous allez réussir هاد لو كونكور. حيت بالنسبه بعدا المات باش ما نسيتش كيكون سيستيم كنديان باش نتفقوا عليها. يعني جاوبتي صحيح بلس 1، جاوبتي غلط موان 1، خليتي خاوي زيرو، اللهم زيرو ولا موان 1. سيل فو بلي اللي ما متاكدش من لا ريبونس ديالو راه واخا تخلي لا فوي ديال المات خاويه، خليها خاويه والله، خليها خاويه. جاوب على لانفورماتيك مزيان تقدر دوز. واحد اللي ريسكا في المات ودار شي حوايج ما متاكدش منه ما غاديش يدوز. باش نكونوا صريحين، غير رد الورقه ديال المات خاويه الا ما عرفتيش وما تريسكيش. ولكن في الانفورماتيك خصو يكون خدم مليح. في الانفورماتيك خصكم تخدموا هذا ضروري. ولكن اجي نقول لك، ولا كان ما خدمش مزيان في الانفورماتيك يريسكي في المات يصدق ضيعت هذاك الشيء الخدمه اللي دار في الانفورماتيك. ما خصوش يريسكي. لا ما خصوش يريسكي. لا ما كاينش لو ريسك. شنو ما درتي في الانفورماتيك دير مجهودك في لي بروف ديال سبيسياليتي، ولكن المات ما تريسكيش. عرفتي جاوب، ما عرفتيش خليه خاوي، اللهم خاوي زيرو ولا موان 1. باش نكونوا متفاهمين على هادشي. ما عرفتش واش غنقول، تلفت. واحد لاسيست انا كانت كوم اون كونكلوزيون ديالي ملي كنت كنبريباري لهاد لي كونكور ديال لانسيت بالضبط. لحقاش ما نكتبش عليكم انا كنت مفيزيا لانسيت، كنت كنخدم لي زونسيان كونكور ديالنا وكندير لي فور باش نجيب لانسيت باسكو كنت مونغيب. ولاحظت واحد الملاحظه، واحد لا بتيت غومارك، جو سي با واش راهي لي جوست ولا لا، ولكن جو في لا بارطاجي افيك فو. سي كو بحال دابا هاد العام حطوا المات صعيب والانفورماتيك سهله،
l'année suivante كيكون لو كونترا. لكن هذا العام حطوا سهل ولا انفورماتيك صعيبه، العام الجاي الانفورماتيك سهله والمات صعيب، كيكون بحال هكا. هذه اللي استنتجت انا. واش صافي خديتو دي زانفورماسيون على هاد لي فيليير دانفورماتيك في لانسيت سي بون ولا فوز افي دي كيسيون عليهم؟ وبالنسبه لي نوت اللي عنده شي كيسيون دابا يطرحها قبل ما عندي باسي للشيخ. ماشي مشكل اللي عنده شي كيسيون على حساب لي نوت على حساب شي بارتي دابا يقولوا. المهم على حساب لي نوت سي بون فوز افي كومبري شويه بالضبط. كنهضر على هاد الحاجه هادي لي كونكور اونسيان فين غنلقاهم. هذه لا كيسيون ديال اسامه عارفه كيرد ديك الديابو. وي غادي نردها. قال لك بغاو لي شنو قالوا لي لي كونكور لي زونسيان كونكور. اي لي زونسيان كونكور بيان سور. لا ديرنيير بارتي عندنا في هاد لا بريزونطاسيون عندنا ان درايف. راه الا ما بغيتيش انت تبريباري هاد لي كونكور صافي داك لو درايف باردون فيه بزاف ديال لي كونكور. سوا لي زانسا انت باغي لانسيت، باغي مثلا لانسيت اسامه باغي لانسيت، غادي تمشي تقلب على لي زونسيان كونكور. انا عطاهم لك في الدرايف، ما غاديش تخلب. غادي تمشي للدرايف غتقلب على لانسيت، تبريباري لي زونسيان كونكور ديال لانسيت. بيان سور هذاك الشيء غتشوفو كيتعاود، غادي تعرف القوالب ديال لي كيسيون اكسيتيرا. tu vas savoir بان غادي تغيوسي ان شاء الله. المهم بالنسبه لي كونكور غادي تلقاو في هذا الدرايف اللي عندنا في الاخر. غنشوفوا لي زوتر فيليير ميمسي انا ما عنديش عليهم واحد لي زيدي كبار، يعني ماشي ما غنعطيكمش لي زانفو بحال اللي عطيت في هادو ديال البيك داتا وجي ال سي. انا دوزت هذا ديال البيك داتا وعندي عليه دي زانفو، يعني انا دوزت وحضرت له وعارفه شنو كاين. ولكن جي ام سي جيب سير وجيكسي هادو غنوريكم لي ماتير وانتم تكونوا اللي سبيسياليزي. مثلا بالنسبه للجي ام سي وجي لي سبيسياليزي في الميكانيك وسبيسياليزي في اللوجيستيك والاندستري يعرف احسن مني. ملي غادي يشوف مثلا لي بروف ديال سبيسياليتي تراسوراج تيرموديناميك وميكانيك دو فلويد ومينتونونس هو تيعرف احسن مني في هادشي. اي فوا يشوف تيرموديناميك غيتفكر واحد الموديل قرا لو تي ولا في البيت على التيرموديناميك غادي نمشي يراجع داكشي مزيان. وملي غادي تمشي للدرايف وتقلب على هاد لا فيليير بالضبط والكونكور ديالها و لي بروف ديال سبيسياليتي غتشوف كيحطوا بالضبط لي كيسيون. غتمشي تراجع هادوك لي كيسيون تشوف لي زاستوس في داك الموديل. وبيان سور الماتيماتيك ما نخافش عليكم غادي تبريباريو حتى هو لا ميم شوز. تشوف الكونكور وتبريباريو. وكاينه كومونيكاسيون بالنسبه لهاد لي فيليير تيحطوا لهم حتى الكومونيكاسيون. ندوزو لسير وجيكسي اللي هما سبيسياليزي الكتريسيتي. هادو دونك كيدوزو بحال جي ام سي وجيل كيدوزو ماتيماتيك. والكومونيكاسيون كاينه لي بروف ديال سبيسياليتي بالنسبه لهادو ديال سير وجيكسي، يعني داك لي زوبسيون ديال الالكتريسيتي. هادو الناس اللي بغاو يكملوا في الالكتريسيتي. دونك كاين المات كاين لا كومونيكاسيون لي بروف سبيسياليتي. شنو فيها الكترونيك انالوجيك الكترونيك نيميريك الكترونيك دو بويسانس اوتوماتيك الكتريسيتي كونسيبت دو باز ديليكتروتكنيك. عندما ملي غادي تسمعوا هادشي هذا غتعرفوا راسكم هادشي قاريينو. ولا انا مازال لي مثلا لوطوماتيك ما ضابطاش هذاك الشيء مزيان ما غنمشي نعاود نقرا. راه كما قلت ان جامي ترو تار بور بريباري لي كونكور ديالكم. سي فو بلي غير شي واخا ديروه غير ولا 1 اور في النهار راه 2 اور جلسوا ساعه كامله كوم يفو بريباري كوم يفو vous allez pas trouver difficulté. C'est bon. امتى لي كونكور غيكونوا مهدي حسوني؟ امتى لي كونكور غادي يكونوا؟ بالنسبه لهذا العام هذا كما كتعرفوا كاينه اكسبسيون ما غاديش يكون بحال العام اللي فات. ولكن انا راه سولت لو شاف الفيليير ديالنا ديال بيك داتا وصلنا 100 واحد وواقيلا تبلونط. واش غادي تكون اون اكسبسيون هذا العام هذا؟ غادي واش لو كونكور il va être annulé ولا الا ما كانش انولي امتى؟ il m'a dit que لو كونكور ما غاديش يتانولا حقاش ما كاينش اون موين باش اننا ندخلوا واحد باك بليس دو السيكل بلا كونكور. ما غاديش تكون تكافؤ الفرص والنقطه ما كتكونش معيار ديال لو ديبلوم. يعني غنصوني واحد اخر اللي كيخدم مزيان وفي اورال كاين. لا ما كاينش لوغال في لانسيت ما كاينش اورال كاين ليكري. تلفت فوقاش لانسكريبسيون. انا جو فو كونساي ديما شاك جور عندك كونيكسيون ديما مشارجي شاك جور دخل السيت ديال توجيه هناك ودخل الاورينتاسيون شباب راه بحال هاد دخلي لواحد فيهم نتا كاع كل نهار دخل وشوف
cycle première année à l'ENSED, cycle première année à l'ENSA. شوف هذه دخلتها تجري دير الانسكريبسيون راه كيخليو ان ديلي ما تخافش. المهم كل نهار دخل التوجيهات ولا اورينتاسيون شباب دخلهم كل نهار باش تشوف لي سيكل اللي كاينين. كنت كنهضر على لو كونكور امتى بالنسبه لو شاف ديال الديبارتمون قال لي بان لو كونكور ما غاديش يتانولا واصلا ما خصوش يتانولا لحقاش واحد راه كاين اللي كيخدموا ما كيجيبوش مزيان في لو ديبلوم دونك ما يمكنش. دونك خاص يكون لو كونكور. انا بعدا بيرسونيلمون تنقول بان لو كونكور خاصو يبقى باش ندير واحد نميزو ما بين اللي كيخدم واللي عنده النقطه غير هكاك. دونك لو كونكور مهم. وقال لي بان هذا العام كاينه اكسبسيون دونك لو كونكور غيكون يقدر يكون اكتوبر داكور لحقاش حنايا مازال ما دوزناش لي زيكزام غندوزوهم في سبتمبر. دونك نتوما ما عندكمش كيديروا دوزو معايا في سبتمبر الو غيخليوهم لكم اكتوبر. ولكن هذا سي با سيور وهذا عطاني اون ريبونس وانا درت ترانسميتها لكم وصافي. بالنسبه لي سوي بالنسبه يقدر يكون في اكتوبر صافي. وتقدر تلقى دابا واحد كان جايب انا نوت يعني بحال هكا دي كان جايب مزيان في لانوت ديالو. تلقى واحد يلاه داز الكونكور جايب يلاه 14 شي حاجه هو تاكسبتا والاخر ما تاكسبتاش. يعني داكشي كيبقى على حسب بريباراسيون في التالي ديالك. داكشي علاش انا تنانسيستي على لا بريباراسيون. راه عندكم لو طون ودابا كيسولني على لو كونكور هذا هو ما كاينش حتى في سبتمبر. فين حنا دابا في جوان فينا هو سبتمبر ومحال يكون الكونكور يعني يقدر يكون حتى لاكتوبر. وراه ماشي عندك لو طون راه عندك الغرق ديال لو طون الا ما بغيتيش تبريباري. دونك غير نتوما ما تحمقوش راسكم بلا دات الكونكور. بريباري وزيدوا بريباري والله ما تحمقوش راسكم بلا دات بزاف داكور. حمزه واش عقلتي فوزنا الكونكور حنايا لو كونكور اللي دوزنا ديال الانستيت واش عقلتو فوقاش دوزناه؟ راه ما عقلتش انا. جويي شهر 7 دونك جويي راه سولني واحد على واش لا دات نورمال راه في جويي. شكون اللي سولني؟ وحده قال لك لي كونساي بور بيان بريباري لي كونساي. نشوف حنايا جبنا دي زانترفال وي 17 جويي لو 17 جويي. ميرسي اسماعيل. لو 17 جويي بالضبط كان لا دات ديال الكونكور نورمال لو 17 جويي. ولكن راه كيما سولتهم دابا راكم عارفين لي كونديسيون اكطويل راه ما يمكنش الا جا كلشي يمشي يدوز في جويي راه مشكله. من بعد غنشوفوا هاد لي كيسيون عافاك يوسف. المهم كاين اللي ما كيقدرش يدخل دابا اللايف. ممكن دابا اللي ما كيقدرش يدخل اللايف واقيلا كنا ديباسينا 100 وقعت شي حاجه في اللايف راه غادي نسجلوا هادشي راه اونجستري وغادي نلونسيوه في يوتيوب ان شاء الله. ياك اونجستري اونجستري وغادي نلونسيوه في يوتيوب ان شاء الله. صافي علاش ما كيقدروش يدخلوا اللايف؟ ماشي ما عرفتش علاش واقيلا سي با غراف. حنايا اون فا بارطاجي افيك دابا صيفطوا لي ميساجات كيقولوا لي راه ما كنقدروش ندخلوا اللايف. قل لهم راه غادي نبارطاجيو هذا الشيء هاد لا كونفيرونس افيك لا بريزونطاسيون باش يبقى ديما معاكم شنو هما كاع لي زيكول اللي كاينين ولي فيليير اكسيتيرا. صافي Pardon, si vous recommencez pour pouvoir intégrer le groupe et donc suivre la conférence. Peut-être parce que c'était, je pense, 100 ou bien 101 personnes. Donc, dites-leur d'intégrer maintenant. Je pense que l'effectif est moindre. Si jamais ça va. Parce que maintenant, c'est seulement 86. Donc on n'a pas atteint le 100. Oui, madame, راه كاين راه بقى نفس البروبليم ما عرفتش علاش. يعني قلتها لهم دابا وقالوا لي ما كنقدروش ندخل. Ouais, c'est bon, c'est pas grave. Donc, de toute façon, vous allez lancer l'enregistrement. On va partager l'enregistrement avec la présentation. Ok. C'est bon. Donc, je vais continuer la présentation. اللي عنده شي كيسيون على داكشي اللي كنقول بالضبط في لا بريزونطاسيون يقدر يسول. لو لين ديال لا شين اللي غادي تحط فيها l'enregistrement.
لونجسترومون نحطوه في لي جروب باك بلس 2 اللي الناس درنا فيهم لافيش ديالنا مع باننا غنديروا هاد لا كونفيرونس فيهم غادي نحطوا هادشي ونقدروا نديروها في الدرايف ونبارطاجيو سميتو هنايا لو لين سي بون صافي. هادو بالنسبه لي فيليغ ديال لانسيت كاينين 6 ديال لي فيليغ غتكون حفظتوهم بقيت كنعاودهم. كاينين 2 ديال لي فيليغ دانفورماتيك انا وريتكم لي ماتيغ دو كونكور وهضرت اون ديتاي على لو كونكور حيت هو اللي مدوزه انا وعندي عليه بلوس دانفورماسيون. وبالنسبه لهاد الفيليغ كي غيست راه هما لي ماتيغ اللي كدوزو ولي زيبروف سبيسياليتي فيهم شنو لي ماتيغ اون ديتاي يعني الماتيغ اللي خاصكم دوزو لي ماتيغ اللي خاصكم تراجعوا في لا سبيسياليتي. غادي نشوفوا لي زونسيان كونكور هذا هو الحاجه اللي تعجبكم اكثر. هانتوما هاد لو لين هذا غتدخلوا له غادي تلقاو فريمون بزاف ديال لي زيكول غتلقاو كلشي غتكوبيوه غادي ديروه في النافيغاتور غادي تلقاو بزاف ديال لي زيكول او ديجا منونسي عندي. هانتوما شوفوا كاين لي ام بي تي بزاف ديال لي زيفيستي كاملين افستي مراكش طنجة افستي سطات افستي بني ملام تطوان كاين لانسام لانيم لامي كلشي وفيه حتى ديكور شفتو كاينين حتى ديكور لي يلفون فوز ايدي في لا بريباراسيون ديالكم ما تقولي لي ما بغاش يبريباري. هانتوما كاين لي زينسا لانسياس لانسيت لانس ميم لانس اللي بغا يدير دي ليسونس بروفيسيونيل هانتوما راه كاين كلشي هنايا سي بون. هذا غادي نبارطاجيوه معكم غادي تلقاو فيه كلشي بالنسبه حيت راه جو سي كو سي ديفيسيل انك تدخل تلقى بار انترنيت لي زونسيان كونكور ولكن باش ان تلقاوهم هكا مجموعين في ان درايف راه كوم كادو يعني سي ديفيسيل باش تلقى حتى في لي سيت ديال كيلكو ايكول دانجينيور فو تروفي ا لا فان دي ليان فيغ دي زونسيان كونكور دي اني بريسيدونت كي ايد فريمون في لا بريباراسيون. ولكن مالوغوز لي زيكول كيديروا هاد القضيه وكيبارطاجيو لي زونسيان كونكور ديالهم سي بون. هادشي اللي كاين في هاد لابارتي كاينين هاد الدرايف هذا اللي غتلقاو فيه لي كونكور ديال لي زونسيان كونكور كما قلت وصافي سالينا لا كونكلوزيون. جيسبر كو vous avez vraiment apprenez le maximum d'informations possibles و فريمون انا فاش تبروبوز علينا هذا لو سوجي هذا ما فكرتش نهائيا انني نشونجي ميم سي nous avons la possibilité de choisir un c'était vraiment bénéfique parce que vous savez que l'orientation c'est quelque chose qui est très important dans le parcours universitaire ديالنا و malheureusement في المغرب ما نقدر نقول ما كاينش اورينتاسيون من لو كوليج ما كنلقاوش اللي غادي اورينتيه مزيان ولا كنتي انت هو الكبير في لا فامي وما عندكمش قدامك دي زيكسبيريونس ما كيكونش عندك دي زانفورماسيون. داكشي علاش نتنقول بان هذا السوجي فريمون راه هو تري امبورطون و سيل فو بلاي فاش توصلوا حتى نتوما فاش ديروا شي سيكل ولا شي ايكول ولا ميم اون ليسونس بروفيسيونيل n'oubliez pas les étudiants de bac plus 2 essayez de faire des formations online comme celle-ci même si كنا غنديروا كونفيرونس فرنسيت مي جو بونس انه ما كانوش الناس غيجيو بزاف على حساب البعد مي الحمد لله كاينين هاد لي زوتي هادو كي فاسيليت لي شوز et vous pouvez faire حتى نتوما بحال لي كونفيرونس هادو باش تعاونوا الناس اللي ماجيين والناس اللي ماجيين وهادو سو سون دي بون انيشياتيف ولا باسكو لورينتاسيون شي حاجه اللي كما تنقول تري امبورطونط مهمه بزاف. شي مرات ما كان نقدروا ان شاء الله لا بروشين فوا نديروا بحال هكا نجيبوا دي بروف اللي كيريديجيو لي كونكور ونطرحوا عليهم دي كيسيون وي بوركو باش كتبقى فكرة هذه ان شاء الله نقدروا نزيدوها. Oui, on peut faire ça. C'est bon. صافي كما قلت نتمنى تكونوا بروفيتيتيو مزيان من هذا الشيء هذا وتكون ليدي وصلات. Maintenant je vais laisser mon collègue ندير des interventions مع les élèves ingénieurs اللي عندنا حيت كما قلت لكم غادي نعيطوا على des élèves ingénieurs اللي حتى هما داروا لي سيكل بيان سور غادي بارطاجيو افيك فو لو باركور ديالهم سيتادير شنو الدبلوم اللي كان عندهم باك بلس دو لا مونسيون باش خداو شنو لي سيكل اللي تصرحوا عليهم ولي سيكل اللي راهم دوزو شنو هما لي ماتيغ اللي دوزو في هاد لي سيكل بزاف ديال لي كيستيون en plus de ça ils vont partager avec vous quelques conseils pour une bonne préparation ان شاء الله باش تكون عندكم شي حاجه اللي انكوراجيكم.
ونتمنى تكونوا فهمتوا شويه. دابا جو في ليسي حمزه انه غادي يهضر مع هاد لي زيليف انجينيور ويسولهم. يلا حمزه جو فو دون لا بارول. ميرسي أمينة.